كنت عم فتش عليك. أنا لا. هالقد زعلانة مني؟ عم فتش على سيجارة، دخنها على رواق. تحب ندخنها مع بعض؟ دخلك سمعتني قلت على رواق؟ مزبوط، أنت ما بتسمع. عم جرب طريقة معك يا نورا وأنت عم بتشبقي فيي. شفت ليه تضلني مهستر؟ لأنك ما بتتركي لي مجال. طريها جاد، هي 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 الكلمة، طريها. Feeling good today? ما بعرف. ليش ما بدك تشوفها للست؟ شايفها؟ مش أنا، الست ميرا. لأنه ما في، وعدته لتيم إنه ما فوت لجوا. كان بدك تشوفي عيونه هن واخدينه، كل عين كانت عم توصيني بوحدة فيكم، أنت والست نورة. ميرا ميرا، أنا نورة وهي ميرا. مثل ما بدك. هيديك ما بعرفها. رح يطلع. تطلع الست، بيقولوا لها رح تطلع. تيم رح يطلع. من وين؟ من المخفر. مين خبرك؟ ست لولو عملت اتصالاتها وبعد كم ساعة تقريبا بيكون هون. ست لولو تبع العصاية؟ مبين فايق لاسمها. فايق لعصايتها بتشيل. شو؟ ناس من المخفر، بس كان لازم يخلوه قصاص. ليه ما فكر قبل ما يعمل عملته انه في ناس وراه؟ انا مين بيطعميني؟ انا. اخر مرة حدا طلع فيي هيك كان من تعملي هيك شوي. ليش، في شيء؟ في شوية زعل معلق على طرف عينك الشمال، يا ريت تشيليه. لا كتير بيلبق لك ولا بيلبق لعينك الشمال، هيديك اليمين منيحة. ليه قلت انه عم.